في العصور الغابرة الموغلة في القدم، عاش الإنسان على هذه الأرض منذ ما يقرب مليوني عام، ولكن التاريخ البشري كما يراه المؤرخون خلال تلك الحقب الزمنية البعيدة جدا لم يكن موجودا، كونه ببساطة لم يدون خلالها، لأن الإنسان لم يكن يعرف الكتابة خلال تلك الملايين من السنين، فقد عرفت الحقبة الزمنية التي سبقت ظهور الكتابة بما قبل التاريخ. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. تعتبر حضارة بلاد ما بين النهرين السومرية أقدم حضارة عرفتها البشرية، حيث تمتد جذورها إلى عام 5000 قبل الميلاد، وقد احتوت الكثير من الأسرار، وكان لها الأثر الكبير في تطور الحياة والإنسانية للحضارات التي جاءت بعد ذلك التاريخ. وسنستعرض معكم اختراعات واكتشافات سومرية غيرت حياة الإنسان بعد معرفتها إلى يومنا هذا. سنبدأ معكم من الكتابة. عاش السومريون في دول مدنية مسورة ومستقلة، وقد عرفوا بأنهم كانوا أغنياء ومبدعين للغاية، كما كانت لديهم ثقافة متنوعة تشمل الزراعة والتجارة والموسيقى. تعد الكتابة أحد اختراعات السومريين الهامة، وينسب الفضل إليهم في استخدام أول أبجدية عرفها التاريخ، والتي تم اكتشافها مكتوبة على الألواح الطينية، حيث ابتكروا شكلا من أشكال التواصل يسمى الصور التوضيحية على الصخور، التي ما لبثت أن تطورت إلى نظام الكتابة يدعى الكتابة المسمارية، الكتابة المسمارية. كان لنظام الكتابة السومرية نمط من الأعلى إلى الأسفل، وقد تغير لاحقا ليصبح من اليسار إلى اليمين. النص المسماري ليس قديما فقط، بل هو أقدم أشكال الكتابة في العالم، وقد استخدمه السومريون لأول مرة عام 3400 قبل الميلاد، وقد كان يضغط على المرقم قلم ذي رأس دقيق في طين ناعم، وينتج عنه أسلوب كتابي على شكل إسفين. تمثل هذه الانطباعات علامات الكلمات التي استخدموها للاحتفاظ بسجل لكل شيء. لقد بدأت بالصور المسمارية وتغيرت لاحقا إلى تسجيلات صوتية أو مفاهيم كلمة. استخدم النص المسماري لأكثر من 3000 من الأعوام، حتى أدخل العصر الروماني أشكالا أبجدية. استخدام النحاس وتصنيعه. تشير الأدلة الأثرية إلى أن السومريين امتلكوا مهارة استخراج النحاس والعمل بعد تصنيعه منذ 5000 إلى 6000 عام مضت. أدى تطور مهارة تصنيع النحاس إلى ازدهار ونمو بلاد ما بين النهرين بشكل كبير، مثل مدن أور وسومر والعبيد وغيرها من المدن السومرية. استخدم السومريون النحاس في صناعة رؤوس السهام والأمواس والرماح والعديد من الأشياء الصغيرة الأخرى. لاحقا استخدم السومريون النحاس في صناعة الأواني والأزاميل والأباريق النحاسية، وتكشف القطع الأثرية التي تم العثور عليها براعة السومريين الممتازة في الصناعات النحاسية. تقسيم الوقت. كان السومريون هم أول شعوب الأرض التي اهتمت في الوقت، حيث نجحوا في حساب السنة من خلال الشمس، حيث تتبعوا حركة الشمس منذ شروقها في اليوم الأول إلى شروقها في اليوم الذي يليه، وتبعا لذلك قسموا العام إلى 12 شهرا. وقد قام السومريون بالحساب الفلكي في نظام قاعدته 60، النظام الستيني، وقبل عملهم وقدر في جميع أنحاء أوراسيا. نظام العد. يعد نظام العد الستيني اختراعا مهما آخر للسومريين. نشأ هذا النظام في الألفية الثالثة قبل الميلاد، ونقل إلى البابليين القدماء إلى جانب الأمم الأخرى. السبب وراء هذا الاختراع كان الحاجة الماسة للاحتفاظ بسجلات الحصاد التجاري تدريجيا، حيث بدأوا في استخدام أقماع الطين الصغيرة للدلالة على رقم واحد، وبالمثل تدل الكرة على الرقم 10 والمخروط الطيني الكبير على الرقم 60. لقد توصل السومريون أيضا إلى نموذج المعداد الأولي، وطوروا نظاما رقميا يعتمد على الرقم 60.
حيث حسبت الأرقام على 5 أصابع في يد و12 عقلة أصبع في اليد الأخرى. ولتوضيح ذلك فإن الرقم 60 يمكن تحليله إلى 12 عددا، وهي 1 و2 و3 و4 و5 و6 و10 و12 و15 و20 و30 و60، من بينها 2 و3 و5 وهي أعداد أولية. ما يزال هذا النظام مستخدما في قياس الزمن والزوايا الهندسية ونظام الإحداثيات الجغرافية. التقويم القمري. يعتقد بأن السومريين كانوا أول من صنع التقويم القمري. يستند هذا التقويم تماما على تكرار الأطوار القمرية، مما يعني أن أطوار القمر قد استخدمت لحساب 12 شهرا. تم ابتكار التقويم في عصر سلالة أور الثالثة في عصر ملكها شولغي، وسمي بتقويم أوما أيضا. لاحظ السومريون فصلين وهما الصيف والشتاء، وأجريت طقوس الزواج المقدسة في رأس السنة الجديدة، وقد استخدموا مراحل القمر لحساب 12 شهرا قمريا واعتبروها سنة واحدة. ولتعويض الفرق بين هذه السنة وسنة الفصول أضافوا شهرا إضافيا إلى كل عام بعد 4 سنوات. الجزء الأفضل هو أن هذا التقويم القمري لا يزال يستخدم في بعض الجماعات الدينية إلى اليوم. قانون أورنامو. أورنامو هو مؤسس أسرة أور الثالثة عصر الانبعاث السومري، وقد استمر حكم هذا الملك 17 عاما من الفترة الممتدة ما بين 2112 إلى 2095 قبل الميلاد. تمكن أورنامو من حكم سلالة أور الثالثة بعد القضاء على أوتو حيجال، واستطاع إخضاع الكثير من المدن السومرية والأكدية، فلقبوا أنفسهم بملك سومر وأكد وملك الجهات الأربعة. وقانون أورنامو هو أقدم قانون مكتشف حتى الآن، وقد سبق قانون حمورابي ب3 قرون، حيث عثر على قسم من الألواح التي تضمنت هذا القانون في مدينة نذر، والقسم الآخر منها في مدينة أور، وقد كتب باللغة السومرية. يعطي هذا القانون نظرة حول كيف سادت العدالة في المجتمع السومري القديم. بعض القواعد المتبعة بموجب قانون أورنامو: يقتل الرجل إذا ارتكب جريمة قتل، يقتل الرجل إذا ارتكب عملية سطو، يجب أن يسجن الرجل ويطلب منه دفع 15 شيغلا من الفضة إذا ارتكب عملية اختطاف، إذا تزوج العبد من عبده وإذا أطلق سراح العبد فلا يترك المنزل، إذا تزوج العبد من مواطنة فعليه تقديم ابنه الأول لمالكه. الفخار المنتج بكميات كبيرة. السومريون كانوا أول من طور عجلة التدوير لصناعة الفخار، لذا عمليات التدوير سمحت لهم بإنتاج كميات كبيرة مثل حاويات حصص العمال. الهندسة. كتب المؤرخ الراحل صامويل نوح كرامر أن شعب سومر كان لديه ميل غير عادي للاختراع التكنولوجي، خاصة أن السومريين القدماء بنوا حضارتهم وازدهروا منذ آلاف السنين بين نهري دجلة والفرات فيما يعرف اليوم بجنوب العراق. وقال فيليب جونز المنسق المساعد ومسؤول القسم البابلي في متحف بن في فيلادلفيا أن عبقرية السومريين الحقيقية جاءت من وراء العمليات التنظيمية، حيث إنهم كانت لديهم القدرة على أخذ الاختراعات التي تم تطويرها في مكان آخر وتطبيقها على نطاق أوسع بكثير، وبهذه الطريقة يمكنهم إنتاج سلع ضخمة مثل المنسوجات والفخار، ويمكنهم بعد ذلك الاتجار بها مع أشخاص آخرين. ففي مجال الهندسة على سبيل المثال، اكتشف السومريون كيفية جمع وتوجيه الفائض من نهري دجلة والفرات والطمي الغني الذي يحتويه، ثم استخدامه لسقي وتسميد حقولهم الزراعية. لقد صمموا أنظمة معقدة من القنوات مع إنشاء سدود من القصب وجذوع النخيل والطين التي يمكن فتح أو إغلاق بواباتها لتنظيم تدفق المياه. المحراث. اخترع السومريون المحراث، وهي تقنية حيوية في الزراعة، حتى أنهم أصدروا دليلاً أعطى المزارعين تعليمات مفصلة حول كيفية استخدام أنواع مختلفة من المحاريث، وحددوا الصلاة التي يجب أن تتلى لتكريم نينكيليم إلهة القوارض الميدانية من أجل حماية الحبوب من أن تؤكل. العربة.
لم يخترع السومريون المركبات ذات العجلات، لكنهم ربما طوروا أول مركبة ذات عجلتين تجرها مجموعة من الحيوانات. كانت هناك أدلة على أن السومريين كانت لديهم عربات للتنقل في القرن الثالث قبل الميلاد، لكن ربما كانت تستخدم في الاحتفالات أو من قبل الجيش بدلاً من أن تكون وسيلة للتجول في الريف، حيث كانت التضاريس الوعرة تجعل السفر بعجلات صعباً. إذن فالعالم يدين حقاً بعدد لا يحصى من الاكتشافات لحضارة قديمة استطاعت أن تغير مسار تاريخ الإنسانية في العالم القديم، وامتد تأثير مساهماتها لكل الحضارات التي جاءت بعدها إلى يومنا هذا، فغيرت مساهماتها العالم نحو الأفضل.